إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. اللهم لك الحمد على موجبات حمدك من صنائع فضلك وبدائع رفدك. نحمدك اللهم الحمد الأوفى كما تحب لنفسك من الحمد وترضى، حمدا لا يبلغ إحصاءه قولنا، تقر به قلوبنا وتلهج به ألسنتنا. اللهم لك الحمد على نعمائك وبلائك، ولك الحمد على ما تأخذ وتعطي، وعلى ما تسبغ وتمنع، وعلى ما تقبض وتبسط. نحن في قبضتك نتقلب إلى ما شئت من أمرك وننتهي إليه، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم لك الحمد كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله، سره وعلانيته، أوله وآخره، ظاهره وباطنه.